من دلوقتي مش هعمل غير اللي انا عايزاه. مش عيني دي بتاعتي، هتفرج بس على اللي انا عايزاه. بمزاجي انا وبراحتي، اسمع للصبح اللي انا عايزاه، واقفل ودني على اللي انا عايزاه. اللي انا عايزاه ده العيل، ده العيل، ده العيل، ده العيل يا ده العيل. اللي عايز كتالوج البحبح يجي وانا ادل. ده العيل يا ده العيل، واللي الدنيا تقفله هفلكس انا واحل. ده العيل، هلا ده ريموتي في ايدي وهقلب بين ده وده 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 على اللي انا عايزاه. مش هنا دي مساحتي اتدلع بقى، ده فليكساوي ده زي ما انا عايزاه. من دلوقتي انا مش هعمل غير اللي انا عايزاه. ده العيل، ده العيل، ده العيل، ده العيل يا ده العيل. اللي عايز كتالوج البحبح يجي وانا ادل. ده العيل يا ده العيل، واللي الدنيا تقفله هفليكس انا واحل. ده العيل. دلع نفسك وشوف واسمع اللي انت عايزه. من اول فليكس 70 هيجيلك اشتراكات واتشت وفي اي بي موبايل من شاهد وانغامي بلس عربي، ده غير فيسبوك وواتساب ببلاش، وهتوفر فوق ال 100 جنيه. فليكس للناصحين فقط.